لتدخلن المسجد الحرام آمنين محلقين رؤوسهم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله أكرمك الله ما شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله
محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي عظمت قرآن شیخ ابراہیم الشکری هو الذي أرسل رسوله بالهدى وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا بالهدى تکبیر
والذين ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لا يحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يحسب أن لم يره ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين शेख नईम शकरी यार जिंदाबाद भी नहीं कह सकते يتيما ذا مقربة أو مسكينا
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي صدق الله العظيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने भाई अल्लामा राशिद महमूद साहब को ये फ़क़ीहुल मिसाल प्रोग्राम मुनक़्क़िद करने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह।